السلام. Donc في هذا الفيديو غندوز معكم بزاف ديال ال cold calls. كاين فيهم اللي الحمد لله تاكسبتا، وكاين فيهم اللي ما تاكسبتاش، كاين فيهم اللي قطع عليا كاع. ما عرفتش واش كلشي غادي يكون شد في كاميرا. تقريبا واحد 4 ديال السوايع ديال ال cold calling، تقريبا 30 potential clients. Of course راه غير واحد ال pourcentage اللي في الاخر كتخرج به بواحد le profit. الا حققتي راه غير واحد 10%، 10% راه déjà un résultat اللي هو كبير. Donc هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، I guess غيكون فيه غير cold calling، كيفاش يكون، كيفاش كن cold call ي انا، وهادشي اللي كاين. Donc خليكم على فيديو. الو السلام عليكم، مشرفين خويا، معاك مهدي ملياني، designer ومصور احترافي. في حالة ما كنتيش شتي l'annonce ديالنا، راه لونسيت واحد l'offre مستمر من هنا حتى الاول ديال فيفري، راه كنعطي design فابور 100% فابور. Donc حتى انت راك تقدر تستافد من هاد l'offre هذا. Oui حطيتو في الانستغرام، ال numéro ديالي الا ما كانش عندك في واتساب راه لونسيتو في story. هاد الايام راه كاين هاد l'offre post انستغرام design فابور على حسابي 100% ان شاء الله. وفوق هاد الشيء خويا، راه في هاد l'offre نيت هاد الايام راني مطيح الاثمنه بزاف ودخلني matériel جديد. Donc راني كنصور في تصوير photographie و même temps des vidéos، شي حاجة اللي professionnelle بزاف، راه من احسن ال matériel في العيون كاملة. وفي نفس الوقت الاثمنه راه طايحين بزاف على السوق هاد الايام. انا داير هاد l'offre ديال les prix اللي طايحين. Donc حتى انت تقدر تستافد من هادشي. L'offre ديال التصوير راه بادي من هنا حتى نهار الاثنين ان شاء الله، في 5 ايام. الى بغيتي ان شاء الله، la page راه مهدي ملياني، الى بغيتي كاع تقدر تخلي لي message او هاد النمرة الا كانت فيها واتساب، راني كاع نصيفط لك الخدمة ديالنا باش تشوف وتكون مرتاح. صافي خويا، يلا على مولانا، شكرا. ما مقتنعش، ما مقتنعش. شوية فما انت نقدروا افونسيو معاه. علاش؟ من 1 حتى 10. من 1 حتى 10. 5. ما كلوزاش ال deal، لانه كون قال لي اخويا شكرا، واخا كتبان زوينة mais راه هذيك راه close غير صدق. Mais le fait ديال انه قال لي واش لونسيتو هادشي في انستغرام، صيفط لي la page ديالك، يعني راه تانتيريسا بهاد ال plan، بغا يشوف الخدمة كيفاش. وقلت له واش هاد النمرة الا كان فيها واتساب كذا نقدر نتواصل معكم، قال لي راه فيها واتساب غير صيفط. Donc راه call وحده اخرى. الو السلام عليكم، معايا تقدري اختي عافاك تدوزي لي الموديل الا كان؟ OK شكرا. الو وعليكم السلام ورحمة الله، بخير، j'espère تكونوا مزيان. معاك خويا un graphic designer ومصور احترافي. ما عرفتش واش تقدروا تكونوا شفتوا post ديالي l'annonce، راني داير واحد l'offre من هنا حتى الاول ديال فيفري، في واحد design فابور، un post انستغرام design فابور 100% على حسابي. الا بغيتو تقدروا حتى نتوما تستافدوا من هاد l'offre هادي. OK ان شاء الله. وفوق من هادشي خويا، راه هاد الايام. راني شاد un matériel اللي كبير تبارك الله، ونيت داير واحد l'offre وحده اخرى à part هاد l'offre ديال ال design. داير ال vidéographie و photographie، صور احترافية وفيديوهات احترافية وبواحد الاثمنه اللي ناقصين بزاف هاد الايام من هنا حتى نهار الاثنين ان شاء الله. هاد ال5 ايام راني داير اثمنه اللي زوينين. فيديو تقريبا حتى نتفاهموا مزيان، لانه فيديو كاين طويل، فيديو ad publicitaire، او لا فيديو قصير 3 4 minutes، هذاك تقريبا راه يقدر يبقى لكم حتى ونقدو كاع نهبطو الثمن ما هو قل الا كنا نخدمو شي خدمة اللي كثر، بحال دابا التصاور مثلا يقدروا يبقاو لكم 20 postes مثلا. OK، شكرا خويا بزاف. تقدر تعاود تصوني في هذا ال numéro، او لا تقدر غير تخلي لي message واتساب، راه هذا ال numéro فيه واتساب، ويكون خير ان شاء الله خويا. شكرا بزاف، شكرا. باكي صح حتى. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام خويا. معايا انت المدير ياك ولا لا؟ ياك ما عادش يكون هو تقريبا. OK، في العشية نقدر نعاود نصوني عليه ياك؟ OK، ان شاء الله راه نعاود نصوني في هاد النمرة، وإلا كان possible تدوزو ان شاء الله. صافي خويا، شكرا. La patronne. OK، شكرا بزاف خويا، شكرا.